انت شيخنا الشيخ زرقاء، انت شكون هما تشوف الفرق اللي يعني في الجزائر اللي قويه، فرق فاهم 5-5 في راسك ولا قال هذوما في يلعبوا كره قدم ومن بكري يعجبوك، شكون هما؟ من بكري انا تاع كره قدم. انا من بكري يعني sincèrement نحب l'MCO، نحب CRB، نحب non les clubs اللي كنت نحب نلعب contre هم ونحب نربحهم. CRB، l'MCO، l'MCO، CRB، l'USMA، JSK، حراش. غير مدارس. واسمه oui حراش، عندك منا عنابه، قسطنطين، الموكو السياسي، عندك شلف في وقتها، نهار كان في وقتي انا. هذاك العام هذوك كانوا ملاح، من بالعباس كان هضرت مع الزوبه في الوقت هذا. بخير زوبه عندي بزاف. غليزان كانت في واحد الوقت ثاني كانت قمة تاع les footballeurs. نظن انا y a beaucoup de clubs دوكا خرجت الثوره، خرجت واسمو c'est une très bonne équipe، يعني من نهار طلعوا هما يعني حاكمين le même rythme. mais انا نظن الدولة لازم تدنق لهاد les clubs هذو un peu partout.